السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبي في الله في قناتكم مدونة حبيبي لمعلومات، لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس يصلك كل جديد. خاوتي، إعادة بطاقة بايسيرا، رانا ندوموندو بطاقة بايسيرا ب 490. اللي حوس يدوموندي بطاقة بايسيرا ب 490، مرحبا بكم خاوتي. وكذلك راه كاين الرصيد الاورو تاع بطاقة بايسيرا، وكذلك الاورو نتاع بطاقة وايز، وكذلك الدولار نتاع وايز، وكذلك راه كاين ثاني USDT تاع باينس والدولار نتاع الباي بال. يحوس يدوموندي بطاقة بايسيرا خاوتي، مرحبا بكم. هذه هي قناة تاعنا مدونة حبيبي للمعلومات، وكذلك لصفحتنا طلب بطاقة بايسيرا. راه عندنا اعلان خاوتي، هذا هو، ها هي نديركم الرابط اسفل هذا الفيديو، وكذلك صفحتنا مدونة حبيبي لمعلومات، كذلك نديركم الرابط نتاعها اسفل هذا الفيديو. المهم اللي حاوس يدوموندي بطاقة بايسيرا، رانا اعادة طلب بطاقة بايسيرا، مرحبا بكم. مهم يتواصلوا معنا عن طريق الواتساب ولا عن طريق رقم الهاتف. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.